مثل لقلبك أيها المغرور يوم القيامة والسماء تمور. قد كورت شمس النهار وأضعفت حرا على رؤوس العباد تمور. وإذا الجبال تقلعت بأصولها فرأيتها مثل السحاب تسير. وإذا النجوم تساقطت وتناثرت وتبدلت بعد الضياء كدور. وإذا العشار تعطلت عن أهلها خلت الديار فما بها معمور. وإذا الوحوش لدى القيامة أحضرت وتقول للأملاك أين نسير. فيقال سيروا تشهدون فضائحا وعجائبا قد أحضرت وأمور. وإذا الجنين بأمه متعلق خوف الحساب وقلبه مذعور. هذا بلا ذنب يخاف لهوله كيف المقيم على الذنوب دهور. هذا بلا ذنب يخاف لهوله كيف المقيم على الذنوب دهور. يا حسرتاه على صلاة أضعتها وزكاة منعتها وأيام أفطرتها. يا حسرتاه على أوقات أهدرتها. يا حسرتاه على ذنوب ارتكبتها وفواحش اقترفتها. يا حسرتاه يوم لم يلهج لساني بذكره ولم تقم جوارحي بشكره. يا حسرتاه يوم يفوز الصالحون بالدرجات. يا حسرتاه يوم يهوي الظالمون في الدركات. قال سبحانه وأنذرهم يوم الحسرة وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم أني مسلم. لو رأيت التائب رأيت جبنا مقروحا تراه في الأسحار على باب الاعتذار مطروحا. سمع قول الإله يوحي فيما يوحي توبوا إلى الله توبة نصوحا. التائب مطعمه يسير وحزنه كثير ومزعجه مثير وكأنه أثير. قد رمي مجروحا ولسان حاله يردد توبوا إلى الله توبة نصوحا. التائب أنحل بدنه الصيام وأتعب قدمه القيام وحلف بالعزم على هجر المنام. فبذل بدنا وروحا وهو يردد توبوا إلى الله توبة نصوحا. التائب الذل قد علاه والحزن قد وهاه يذم نفسه على هواه وبهذا صار ممدوحا. يردد ويعيد توبوا إلى الله توبة نصوحا. التائب يبكي جنايات الشباب التي بها قد اسود الكتاب. فإن من يأتي إلى الباب يجد الباب مفتوحا. يردد ويقول قول الله توبوا إلى الله توبة نصوحا. اللهم إنا نسألك التوبة ودوامها ونعوذ بك من المعصية وأسبابها.